ياخذ شوية بياز كزات. اللهم إن كان سحرا فأبطل. تحياتي. اوتشن برياتنا. يا إلهي، شو الأخبار؟ خرشو. حبيبي الله يعزك. ايش الاسم؟ الله يخليك. ايش الاسم؟ ابو شادي نادر تميم من جنين. اهلا وسهلا فيك ابو شادي. احكي لي اياه بالروسي الاسم. ابو شادي هو نفس الشيء، ابو شادي. عادي ابو شادي بتغيرش؟ نيت نيت من مرة؟ من مرة نيت. حلو كثير. عم ابو شادي، نعم. بدي اسالك سؤال صغير. تفضل. اذا بتحكي لنا اياه معانا في هديه مباشرة، تمام؟ هذا المشمش مش مش لا معناته غلط، انا بدي احكي لك جملة روسية. لا، لا، عدتها 3 مرات معناته الي جائزة. لا لا استنى شوي يا زلمة يا باي، بدك يا تروح. اخي شوت بياز كزات، يا اخي شوت بياز كزات، يا اخي شوت بياز كزات. اللهم ان كان سحرا فابطل. هذا المشمش مش مشنا. لا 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 لا. احكي لنا اياها، هذا المشمش مش مشنا. يا نزنايو نزنايو. بلشت تهرب لنا في الروسي. على العموم تفضل معنا. لا استنى شوي احكي لك القواعد، عارفها؟ يلا 3 محاولات، ال3 محاولات لازم توصلك للرقم 12. يلا رقم 4، ما شاء الله عليك ضربة معلم. هذا الروسي جاب معك، والله شكلك حكيت لي شيء انت دعيت علي؟ لا كله تمام. شو حكيت لي والله؟ تعال ترجم لي، ترجم لي. هاي ايش؟ انت جيد يعني، بعرف. لا يا زلمة حبيبي جيد. نعم حبيبي الله يعزك. واحد ثاني نشوف. هاي كمان رقم 4، انت ماخذ معك الرقم 4 ايش؟ 1 2 3 4. خلاص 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 خلاص، تعال اقول لك، تعال. جبت رقم 4 صح؟ جبت 4 انت، حطها على ال4. انت انو رقم جبت؟ 4. عدي 4 اشوف، اوصل لي على ال4. بدك تعد 1 2 3 4. 4. يا سلام عليك. تعال تعال اقول لك، تعال. اخذنا الكاس مع المنتخب الروسي. حبيبي الله يسعدك. تحياتنا لك، يعطيك الف عافية، كل عام وانت بالف خير. مبروك عليك الهدية، ال package. شكرا من الدرة. وانتم بالف خير الجميع، الله يخليكم يا رب. الله يسعد قلبك يا رب. تحياتنا لك، يعطيك العافية. بس انا بدي استنى شو، مش حل عنك غير لما تحكي لي الترجمة لكل كلمة حكيت لي اياها، لانه انا حاسس انه في إشي صار. اتمنى لكم المزيد من التقدم والازدهار. عديها يا اخي تشوفهم اوتشن خرشو. حكى صح. كم كم طيب. Отлично, да? Хорошо. شكرا.